انا سوري مانيش جزائري. الزوالي هون بالجزائر مرفع مرفع اكثر من مول المليارات. السوق بلا جد، والله السوق مانوش هابط، مانوش هابط. واللي يقول لك هبط السوق اروح يجيب المال تاعه لعندي. انا نشري، انا نشري، انا راني عندي بتكاكنه، بتكاكنه، عندي بتسالة المرجع، عندي بدويره، عندك باش عندي 25 راس تاع الغنم. انت عندي 25 راس تاع الغنم ودرك ها اقسم بالله السوم اللي راني بيعها مش كما تاع السوق، والله العظيم مش تاع السوق. عندي ب6 وعندي ب7 وعندي ب8 وعندي ب10 وعندي ب15. هذا صاحبي امبارح بعته مال، بعته اربع خرفان، اربع خرفان قادرين اكبر من هذا، اكبر من هذا، باش عملاقه، بعته اياهم ب 42 مليون. هذا وهذا وصاحبي كيف راي يقول لي انا عندي المال، أنا عندي خير منه. شحال السومه تاعو؟ قسما بالله خير منه. شحال السومه تاعو؟ ها 9.5. الله يرضى. خير منه، قسما بالله خير منه. روح لي مركز ال numéro تاعي، روح لي، قسما بالله العلي العظيم ورحمة ابويا عندي خير منه، والله العظيم خير منه. والله غير ديته. ورحمة ابويا خير منه، والله العظيم مركز ال numéro. ها يا ودي عندي كيما راك تقول لي ما كاش منها انت، والله العظيم خير منه يا ودي. انا نديه. عندي السلالة. تبيعوني 9 ملايين. هاي عندي السلالة تاع الجلفه، وعندي السلالة تاع باتنا، وعندي السلالة تاع الغرب. تحب ولا ترضى؟ ها، انت علي. والزوالي اللي ما عندوش يعيد يروح لعندي، انا نمد له صدقه على روح شباني تاعي.